إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيلا. ما دارت اما في les poules، première équipe africaine اللي عندها 7 points. سالنا الاولين في ال groupe ديال la mort، بحال اللي كنقول. كان عندنا بلجيكا وكرواتيا وكندا. شرفنا المغرب، شرفنا l'Afrique، شرفنا البلاد العربي ومسلمين. donc voilà، c'est un travail اللي ماشي غير ديال 4 شهور، 5 شهور. الجامعة خدمات depuis longtemps، سيدنا حتى بزاف les moyens. c'est aussi la réussite ديال la politique ديالو في ال sport وفي الكره، مع l'académie، مع les installations، مع les ما عنديش، ما كندمش على حتى شي حاجه. انت كنتي كتحلم تشوف المغرب مع فرنسا demi-finale كاس العالم؟ كنت كنتوقع. لا، واش كنتي كتحلم بها في الاول؟ لا، هو انجاز بكل صراحه، ما كناش كنتظروه كمغاربه بكل صراحه. donc ملي وصلنا مع هاد groupe، انا سهلة السؤال اللي قلت لل staff تا ديالي: واش درنا شي غلط؟ واش كان شي لاعب اللي خلينا برا هاد groupe اللي كنا كنقولوا لا كان هذا غنديو ال coupe du monde؟ باني ما كانش شي لاعب اللي كان غيربحك الماتش بوحدو. اللي جابنا هاد ال demi-finale هو ال groupe اللي اخترت انا مع ال staff. هاد ال groupe هو اللي تجمع، هو اللي تقاتل، هو اللي كاينين ما كانوش لاعبين وحطوا الاضافة في ال vestiaire وحطوا الاضافة في l'entraînement، وملي كانوا كيدخلوا 5 دقائق كانوا كيتقاتلوا. donc هو هاد ال groupe اللي وصلنا لل demi-finale. maintenant les regrets ماشي des regrets، بحال اللي كنقول، اللي كنشوف هي خصنا نديروا le bilan ديال هاد l'expérience. علاش ما قدرناش نمشيو la finale؟ شنو les petits détails اللي خلينا؟ بحال انا la prochaine Coupe d'Afrique خصني نمشي لل demi-finale وكتبان normal، ولا ما درتهاش خصني. لا، ال message ساهل، اي ماتش عنده l'histoire ديالو في الحياة وهي هذه. حنا الماتش ديال كرواتيا ماشي ديال بلجيكا، ديال كندا ماشي ديال بلجيكا. ماتش كرواتيا كان خصنا نبقاو بالروح، ماتش بلجيكا كان خصنا نربحو، ماتش كندا كان خصنا نربحو باش نكونوا الاولين ولا التعادل. ومن بعد وصلنا l'Espagne، الماتش خصك اما غتربح وغدوز، اما غتخسر وغتدخل الدار. donc اي ماتش عنده le profil ديالو، واي mi-temps حتى هي. شفتي مع فرنسا كيفاش بدينا الماتش، كيفاش بدينا ال deuxième mi-temps. اللي مهم هي la stratégie ديالنا تكون ديما la même. حتى انا واحد اضافه كبيرة بعدا في قطر، بحال اللي كنلعبوا في الدار، بحال اللي كنلعبوا في d'honneur. الناس جاو سندونا، فهموا بحال هما حسوا ملي الدراري باغيين يتقاتلوا، باغيين يحطوا شي حاجه. donc ديك l'énergie بحال حنا حسنا بلي الجمهور معنا والجمهور حس بلي هاد الدراري باغيين يتقاتلوا. donc بحال اللي تجمعنا في التوقيت، surtout يمكن مور ماتش ديال بلجيكا حتى واحد الثقة اللي كبيرة. هنا شميت ملي ال groupe تبدل ال mindset ديالو، بحال اللي تاقوا، قالوا صافي نقدروا نديروا شي حاجه. بالحق انا ما ماشي انا عمري مع الجمهور ديما كان عندي واحد ديك العلاقة اللي كيتيقوا ملي كنهضر كنهضر بنيتي. وبحال اللي كنقول، ملي ما كتكذبش، ملي كتقول لي عندك في القلب ديالك، الناس كيحسوا بها وحسوا ملي انا باغي نموت معاهم وتا اللاعبه. donc ملي حسوا بها، l'énergie كانت positive. بحال اللي كنقول، ملي l'énergie كتكون positive، الكره كتضرب poteau كتخرج. وهذه اللي طرات في هاد la compétition. الحق ماشي على وليد، ماشي على وليد، غير الخوف، parce que كتحس ملي وصلتي علين دوز وكتخاف بديك les petits détails، justement واحد حمراء. وحنا ديما حنا l'équipe nationale كترا شي détail اللي ديما كتكون ماشي لينا، كتجي بحال الريح قدامنا. وفي ديك الحمراء قلنا يمكن دابا غيدور الماتش وغندموا وغنقولوا ديك الحمراء. بالحق الله ما حيبناش. وهذه ديال سفيان، ايوا اش غنقول لك، كنبقى في vestiaire وانا خايف غير من l'arbitre يبدا الماتش ونبداو ب 10 ويماركيو علينا. وسبحان الله، رشيد صراحة بحال خويا، يمكن في هذا التوقيت ما درتش اللي كان خصني ندير في هذا le moment. بحال باش تشوف رشيد واحد الولد اللي le cœur ديالو كبير. بحال هادشي اللي كنا بغينا نكونوا فرقه اللي اي فرقه تبغي تربحك. قبل حنا اللي كنا في هاد la situation، بغينا نربحوا بلجيكا، بغينا نربحوا البرتغال. دابا وصلنا واحد الوقت، surtout في le continent ديالنا، علي اي فرقه غتبغي تربحك وغتحط الجد ديالها. وحنا خصنا نتعلموا من هادشي حتى حنا. على هادشي عندنا بزاف خدمة pour l'avenir باش نكونوا في المستوى ديالنا، باش نبقاو في هذا المستوى وباش تكون هاد le respect من المغرب. فرقه كبيرة وباش تربحها ماشي سهله، واخا تكون motivé، واخا تحطي le maximum، باش تجي تربح المغرب ما غاديش تكون سهله. وهذه الخدمة ديالي وديال اللعابه باش نهودوا راسنا، ما يسحبناش وصلنا. ومازال تابعنا الخدمه. انا ما بغيتش نفرق بلاعب ديال البطولة ولا ديال برا. انا اللي كانوا معايا كاملين المغاربه، ما كنشوفش فين زاد، فين كيلعب، شمن فرقه. اللي كيامني ملي كيدخل كيلبس ال tenue خصو أوناحي كيبقى أوناحي. شوف، اللي فرحان انا، باقي صغير، عنده 22 ans، عنده une marge de progression، وبين les qualités ديالو، بينهم في التوقيت اللي كان خصو يبينهم، parce que أوناحي ولا ما كانش la Coupe du Monde غيبقى باش تبين في Angers، ماشي بحال في la Coupe du Monde. على هادشي كنقول المغرب ملي خصهم يجيو يلعبوا مع المنتخب، خصهم يعرفوا ملي المنتخب كتعطي لك واحد اضافه كبيره، اما في la Coupe d'Afrique اما في la Coupe du Monde. Donc بحالي انا كمدرب اللي بين في العالم les qualités ديالي، اوناحي بينهم. ملي كتشوف انريكي ما كانش حتى كيعرف شكون هو اوناحي وكيسول فيه، حتى له حتى هو واحد publicité اللي كبيرة وكيستاهل، parce que كويري عنده les qualités. انا ما كنتش عندي le doute على اوناحي ولا على اي واحد اللي ال message خصو يدوز mieux que ça. كنقول دابا مزيان درنا هادشي في كاس العالم، بينا وكلشي، بحال دابا الوقت ديال المغرب حتى هو يحكم في l'Afrique. ما نقولوش نكونوا غير فرحانين نكونوا في quart de finale. يمكن la prochaine CAN ما غاديش نخرجوا حتى من les poules، يمكن ما غاديش نتاهلوا. بحال l'objectif، ال mindset اللي بغيت نوصل دابا، صافي خصنا نكونوا ambitieux، اما الشعب وتا معايا انا اللي خصني نعطي l'exemple. انا نقدر دابا مع اللي درت في Coupe du Monde نقدر نتحبع، نقدر نقول يا خصني الوقت، Coupe d'Afrique ماشي هي Coupe du Monde. بحال اللي قلت الرئيس، moi je vais assumer، ومزيان mais même si je dois être un fusible à l'avenir، خصني نوري l'entraîneur اللي غيجي. بحال اللي قلت لك على وحيد، مزيان اهلتينا، بالحق c'est normal بلا ما دير ماشي على وحيده. الناس اللي كيقولوا اهلنا، لا لا، اهلنا c'est logique، c'est logique. هذيك هي المكانة ديالنا، هذيك هي بلاصتنا. Normal ونمشيو لل demi-finale، خصنا نكونوا في ال demi-finale. ملي كتشوف هاد le centre، ملي كتشوف هاد les moyens اللي سيدنا حتى لنا وجامعة وسي فوزي لقجع وكل شيء، خصنا نكونوا في les demi-finales، و la compétence هي تكون مهمه. On est venu، on a des objectifs. انا ولا ماشي في demi-finale، عندي في contrat ديالي وغنمشي في حالي ولا ما دوزت demi-finale، و j'assume، ماشي pression على راسي ولا على الفرقه. خصنا نكونوا نمشيو بالثقة ديالنا وتكون normal. ولا ما دوزت demi-finale، ان شاء الله غيجي مدرب اخر وغيجي، وان شاء الله Coupe d'Afrique من بعد خصو يمشي لل demi-finale ولا ال finale.